تعرفون الخطأ الكبير، خطأ كبير جدا بالحياة، الإنسان يعتقد أنه هناك مستحيل أو هناك صعوبات. الحقيقة ماكو مستحيل بالحياة، بس هذه الحقيقة كيف واحد ممكن يقتنع بيها؟ نعم، ماكو مستحيل بالحياة أبدا. عندما تعرف أصولك، جذورك، أنت كائن ملائكي، نعم، قوة أبدية، ضوء الأكوان، نفس الشيء. كأنه غيبنا، شوفوا، فنرى المادة، نرى الظروف. الشكوك. ماكو مستحيل بالحياة من نعرف حقيقتنا، احنا ضوء الأكوان، قوة أبدية. احنا خالدين، طاقات خالدة، احنا طاقات الذكاء، احنا طاقات الحب، احنا طاقات القوة الأبدية. الإيمان والدراسة مهمة، لكن كيف تؤمن بدون دراسة؟ ما تصير. الدراسة تحرر، المعرفة تحرر. حب النفس جدا مهم، مباركة نفسك، مباركة الأكوان. ال group في غاية الأهمية، نقاشات ال group، تطوير الإصرار، الإرادة. بالحياة ماكو مستحيل بالحياة. ماكو مستحيل بالحياة من نعرف احنا احنا اصولنا جذورنا، من نعرف احنا اصولنا وجذورنا، ملائكة الاكوان احنا ملائكة الأكوان، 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 هاي حقيقتنا، هاي روحنا، هاي حقيقتنا، وهاي روحنا، احنا خالدين، احنا خالدين، احنا خالدين. احنا خالدين، احنا خالدين خالدين خالدين، واحنا خالدين، احنا خالدين، احنا خالدين، احنا خالدين.